عوافي عليكم وازيكم، يا رب تكونوا بخير. الجو ساقع قوي ومحتاج حاجات حلوة. احنا كلنا في الشتاء بنبقى عايزين حاجات حلوة. الحاجة الحلوة بتاعتنا النهاردة رخيصة وسهلة قوي، وهتلاقيها في كل بيت ان شاء الله. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب ملفي. ملفي منين يا جماعة؟ دي تورتة ملفي. ملفي دي هتلاقيه عند الراجل اللي بيعمل الفطير، عند الافران بتاعة الفينو. ملفي هتجيبي منه مثلا، يعني انا العبوه اللي انا جبتها دي ب15 جنيه. 3 وحدات زي الفل. لو انتوا 4 تنفار 5 تنفار هتكفيكوا. لو انتوا اكتر هات يا ستي اللي هي ام 30 جنيه اللي على بعضها. واعملي وجربي، هتلاقي احلى ملفي عملتيه واطعم ملفي. والجرنيشن بقى ده او ال الديكوريشن اللي انت حاطاه عليه ده بتاعك انت، حطي اللي انت عايزاه. انا لقيت عندي شويه كريم كراميل، بواقي الكريم كراميل، يعني بيبقى فيه اكياس فيها كريم كراميل. ورحت حاطه على التورتيه كلها اي حاجه اي حاجه كده. بس في الاخر طلعت حاجه عظمه عظمه. بصوا بقى شكلها عامل ازاي. واو، وطعمها واو. لما بتسيبيها في التلاجة كمان، انا عملتها في ساعتها وقطعتها في ساعتها. لا سيبيها كمان لتاني يوم، هتلاقيها دبلت في بعضها كده واضطرت وبقت تحفة تحفة تحفة. هي دلوقتي طعمها جميل، بس لما بتبات لتاني يوم بتبقى احلى واحلى كمان. لان الملفي بيبقى منفوش كده وطالع لفوق، فانت زقيته كده وكسرته شوية. عشان بصراحة الفيديو لما بيقعد عندي كتير في التليفون بياخد مساحة. بصوا، بصوا المنظر، بصوا الجمال. ألف هنا وشفا. تعالوا بقى مقامي تعالوا بقى معايا على المطبخ علشان نشوف عملنا الجمال الحلو ده، الطعامة الجميلة دي عملناها ازاي واحدة واحدة مع بعض، والسهولة الجميلة بتاعتها. زي ما قلت لكم بالظبط كده. انا جبت ال3 طبقات دول او ال3 بسكوتات بتوع الملفي دول. في راجل بيبقوا مش فرن بلدي ولا فرن فينو، بيبقى بيعمل فطير وعنده جبن ومش وعسل ومش عارف ايه وحاجات كده. بيبيع الملفي دول ب15 جنيه. وفي اكبر شويه، عبوه اكبر شويه ب30 جنيه. بصوا احنا بنجيبها، انا فتحت كل واحده من دي، فتحتها 2. يعني الاولانيه دي فتحتها 2، واللي تحتها 2 و2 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 و2، كله عشان تبقى طبقات رقيقه. ومع الكريم شانتيه تبتدي تدوب. جبت البوله بتاعتنا، حطيت فيها نص كوبايه كريم شانتيه خام، وحطيت عليها، ولو عندك مسكر ده هنتكلم فيه في السكر بعدين، ونص كوبايه كريم باتسري او كريم باستري او باستري كريم. وجبت كوباية سكر بودرة، ورحت حطاهم على بعض. وجبت شوية اللبن بتوعي قدامي، جايبة نص كيلو، بس بقيت احط منهم لما احتاج ازود، لما احتاج ازود. خلي دايما اللبن جنبك واضربي. شوف انت عايزة سماكته عاملة ازاي. انا في الاول كنت محتاجة السماكة بتاعت الكريم شانتيه والكريم باستري انها تكون خفيفة شوية، ما تكونش تقيلة قوي، علشان اقدر افردها على طبقات الملفي. وكمان تقدر تدوب او تبوش القطعة بتاعة الملفيه، يعني قطعة عليها قطعة عليها قطعة، يقدروا يبوشوا بعض. وبعد كده ممكن تضربي الكريم شانتيه بتاعك اللي باقي منك شوية، هتلاقيه جامد. ممكن بقى تزودي بيه اذا كنت هتعملي فستونات، هتعملي بيه تعملي بيه اللي انت عايزاه، تعملي بيه الجناب براحتك كده. انا اول طبقه حطيتها، وحطيت عليها معلقه كبيره كده او سباتيولا كبيره مليانه من كريم شانتيه. وبعدين هنجيب الطبقات بتاعتنا، اي بقى بواقي تنزل من الكريم شانتيه من الملفي حطيها في قلبها، ولا هيجرى اي حاجه. بصوا بالسم كده، بالسكينة وبالراحة هتتفتح معاكي وهتبقى زي الفل. وتاني طبقة نفس الحكاية، هنحط عليها معلقة كبيرة أو ملو سباتيولا كبيرة كده، وافرديها عليها. وفي الآخر خالص بعد ما نخلص الطبقات بتاعتنا زي ما انت عايزة، طبقات انا فاضت معايا منهم كمان قطعة ونص، رحت مكسراهم في طبق على جنب، وحطيت عليهم باقي البشاميل بتاعنا، وحطيت عليهم كمان شوية من ال ال هقول لكم دلوقتي. المهم ان انا حطيت على نفس الطوابق. خلاص كده خلصت المجموعة كلها، جبت منديل بقى ورحت ضغطة ضغطة حلوة كده عليها. مش هكسرها، ولكن ضغطة شوية كده بحيث ينزلوا في قلب بعض، بدل ما هي هايشة قوي لفوق كده. واللي طلع من الجناب الكريم شانتيه بتاعنا، رحت مجلسة بيه
ملفي التورتيه بقى كلها. وكمان زودت تاني، يعني بعد شويه رحت مزوده كريم شانتيه تاني علشان طبقات بتاعتنا تبقى واخده كريم شانتيه من فوق ومن تحت زي بعض. وفي قطعتين حلوين جدا مهمين قوي عشان نفرد بيهم الكريم شانتيه بتاعنا بدل الاسباتيولا وكده. حقيقه انا كنت ناسياهم وافتكرتهم، وانا يعني خلاص بعد ما فردت شويه بالسباتيولا افتكرتهم. انا دايما اشتري الحاجه وانساها، مش عارفه والله. بس الحمد لله انهم موجودين في البيت. طبعا اي بيت ما بيخلاش من انه يكون فيه القطعتين دول. هم بصراحه مش قطعتين، هم 4 قطع بيجوا مع بعض كده، ورخاص جدا، تقريبا ب 18 جنيه او ب 19 جنيه حاجه كده يعني. اخر طبقه على الوش بقى بنبتدي ان احنا بعد ما طبعا دوسنا عليها علشان ننزلها في قلب بعضها، بتحطي الكريم شانتيه بتاعك، وبعدين بتجيبي في حتة قطعة مخربشة كده بدل الاسباتيولا ده، يعني حتة مربعة انت بتلمي بيها او بتفردي بيها، بتوزعي بيها الكريم شانتيه. وقطعة تاني مخربشة كده عاملة زي المشط، دي انا عملت بيها علشان تبين لنا طبقات الملفي. يعني اي حد يشوف التورتيه دي يقول دي تورته ملفي من شكلها. يعني احنا في الاول لما تشوفيها بالكريم شانتيه تورتيه عاديه ما تعرفيش جواها كيك ولا جواها ايه بالظبط، لكن بالخربشه بتاعه القطعه دي هتبين لك ان ده ملفي. يعني طبقاته باينه من القطعه اللي خربشنا بيها، ودلوقتي هتشوفوها. دي القطعه العاديه اللي بتفردي بيها الكريم شانتيه بتاعك علشان يبقى كله بسوى واحد. بصراحه انا لسه يعني مش عارفه استعملهم قوي، ولكن طلع معايا في الاخر نتيجه حلوه الحمد لله. تمام كده. ولسه هحط كريم شانتيه تاني، بس هنبتدي احط الكريم شانتيه بتاعي. ضربته شويه قبل ما استعمله تاني لان هو كان هنا خفيف، لغايه ما جمد شويه ورحت حطاه في الكيس بتاع الحلواني، ورحت بدأت اعمل منه الوردات بتاعتنا اللي احنا هنزين بيها التورتايه. والله ولادك لما بيدوقوا التورتايه دي يعني هتعجبهم جدا. انت من نفسك بقى كل مره كل ما تنزلي السوق، لان الراجل ده بيبقى قاعد في الاسواق دلوقتي، ممكن تلاقي 2 3 قاعدين في السوق عندهم فرن كده في قلب الشارع وبيعملوا الفطير والحاجات دي. دي بقى القطعه اللي انا خربشت بيها، اللي انا وريتها لكم دلوقتي، عامله زي المشط كده. ولو ما عندكيش ممكن مشط نضيف بقى يكون عندك ما بتستعمليهوش خالص، بتبتدي ان انتي تستعمليه في الخربشه دي كده. اعملي بقى ده بيرجع لك انت بقى في الاخر. بصوا انا شويه ايه لخبطت الدنيا حبتين 3، لكن في الاخر طلعت النتيجه جميله. انت شوفي ايه اللي يريحك في التزويق دوت بتاعك انت، يعني الديكور اللي انت بتحطيه على الوش ده بتاعك انت، مش بتاع اي حد تاني. يعني انا شويه اللخبطيشن دول في الاخر رحت جايباهم شمال ويمين كده بالقطعه بتاعتنا، وظبطتها بحيث ان يعني ايه الكل ياخد كريم شانتيه. بصوا يعني انتوا مالكوش دعوه باللي انا بعمله اعملوا اللي انتوا عايزينه كده. خلاص انا ظبطت الدنيا، خليت طبقه كريم شانتيه حلوه بحيث اللي ياكل ما يلقاش ملفي فاضي بقى، لا الملفي متغمس بالكريم شانتيه وطري. ايوه كده غطيت بالكريم شانتيه كل الجوانب. وطلعت تحفة تحفة تحفة، وطعمها حلو قوي. بالهنا والشفا لكل اللي هيجرب حاجة. بتهيألي انتوا ناسيين تعملوا لايك، صح؟ يعني اعملوا لايك كده وارفعوا الفيديو وشجعونا. كل مرة على فكرة بقالي 4 سنين بقول نفس الكلام. في ناس بتستخسر يا جماعة تحط اللايك، مع انه والله هتاخدي ثواب. بصوا بقى انا جبت بقى اللي هو في الكريم كراميل، بيبقى موجود فيه الكراميل دوت اللي في الاكياس. انا كان عندي كيسين فاضيين، فرحت رشاهم اي حاجة كده على حوالين الكيكايه بتاعتي عشان انا كنت عايزاها تبقى بالكراميل. ولو ما عندكيش ممكن تعملي، لو ما عندكيش خالص ممكن شويه سوداني مجروش، اي حاجه شوكولاته سايحه اللي انت حباه. المهم بعد اللخبطه اللي انا عملتها دي رحت جايبه بقى ايه القطعه بتاعتنا، ورحت مخربشه بيها كده. فديت لي ان دي طبقات، دي يعني في فواصل كده بين كل طبقه وطبقه زي ما انتم شايفين كده. اي حد هيشوفها هيقول ان ده
تورتة ملفي او ان دي تورتة ملفي. وظبطي دنيتك كده، وما تنسيش اللايك بتاع نوجة، وسمي بالرحمن كده وانتي بتعملي حاجتك علشان تطلع طعمها حلو ونفسك فيها. وهنبتدي اجيب كريز بقى، عندي كان في شوية كريز في التلاجة، طلعي اللي في التلاجة وتصرفي. ورحت مكملة هنا بقى، انا بحط الفواصل بتاعت بين الفواصل كده برضو شوية كريم كراميل عشان كلها كده تسيح على بعضها، وخدتها بالخلة رايح جاي رايح جاي عليها، فطلعت في الاخر متلغمطة بالكريم كراميل، وطعمها تحفة وشكلها حلو. مالكيش دعوه باللي في الطبق ده، كل ده في الاخر هيتنضف ويتشال، وانتي بتشتغلي بتبهدلي الدنيا بهدلي مش مشكله، مهم في الاخر الحاجه تقدميها شايفين المنظر والشكل والشياكه عامله ازاي، تحفه وطعمها حلو ورخيصه، والف هنا وشفا. تنسيش اللايك بتاع نوجة. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.